السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كيف دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه لتبييض القدمين، سواء السموريه او الاطار ديال الصنداله او لا بغيتو تبيضوهم، بغيتو تهنيو رجيلاتكم، بغيتو ديروا لهم واحد الكوماج باش كيبيضوا. واهم من هادشي انها كتبيض من اول استعمال البنات. صدقوني يعني جربوها وخلوا لي في التعليق قولوا لي كيف جاتكم. يعني بالنسبه للعرائس اللي كيبغوا هكذا يديروا حنينيه في رجليهم، كيتهلاو هكذا في راسهم، وايضا الناس العاديين، الناس عاديين، اي مشكل في الرجل او اي سميرار وقماج رائع. يعني راكم عارفين مع الوقفه رمضان الناس خدامين يعني كيتقشروا الرجلين. هذا قماج وايضا مبيض واكثر من رائع. صدقوني الا جربتوه غادي يعجبكم بزاف. بالنسبه للمقادير اللي ندير هذا القماج هذا، هنايا عندي مطيشه اولا طماطم حكيتها، غادي نحتاج الماء ديالها، اولا ممكن انكم تعملوها تحكوها بحال هكا وديروها كامله بالماء ديالها. يعني غادي نحتاجو كميه، يعني هنا مطيشه صغيره. من بعد غادي نشوف شحال غادي ناخذ. هنا البنات ايضا عندي بطاطا اللي قشرتها وحكيتها في الحكاكه رقيقه كيف ما كتشوفوا، خضره ما طيبه ما حتى شي حاجه. هانتوما البنات. ايضا غادي نحتاج النشا اولا مايزينا تقريبا معلقه كبيره، ايضا معلقه كبيره ديال قهوه اللي حبوب ومطحونه ما طيبه ما والو، قهوه خضراء. مهم انها تكون حبوب ومطحونه، راه كيطحنها لكم هكذا العطار، راه متوفره ورخيصه ما غالياش بزاف. يعني الا خديتوها كميه راه كدير لكم مده طويله. بالنسبه الا بغيتوها غير التجميل، هنا البنات غادا ناخد، شوفوا اش كيبان لكم. غادا ناخد القهوه تقريبا معلقه كبيره مملوءه جيدا، معلقه ديال النشا معلقه كبيره. غادا نحتاج هاد البطاطي هادي، هي الماء ديالها غادا نشدوها وغادا نعصروها. راه زوينه البنات هاد الوصفه هادي، ثقوا فيا وديروها. راه قلت لكم من اول استعمال بالنسبه للناس بغا يحنوا رجيلات هكذا العيد اولا شي مناسبه العرائس كيف ما قلت لكم، راه رائعه. وانا غادا نديرها قدامكم هكذا. الا بغيتو ديروا ايضا بطاطا كامله ممكن انكم ديروها. هنا ايضا غادا ندير مطيشه، صافي. غادا نخلط هاد المكونات هذه كامله حتى كتولي لينا عجين. غير واحد النقطه البنات بغيت نذكرها لكم لانني نسيت ما ذكرتهاش لكم في الفيديو. حاولوا الا بغيتو تاخذوا شي صنداله للدار، يعني كتمشاو بها هكذا في الدار، حاولوا تاخذوا نمره كبر منكم، ما تكونش النمره حد القد في القدم ديالكم، حاولوا انها تكون كبر منكم بالنمره باش القدام ديالكم ما يتفلحوش وما ينشفوش بزاف هكذا. ممكن انكم تعملوها حتى ليديكم البنات، اليدين والرجلين. غادي ناخذ البنات هكا هاد الخليط هذا وغادي ندير قماج الريش بحال هكذا. يعني مزيان البنات غتفركوا هاد البلايص بلاصه الصباع هكذا، يعني البلايص اللي كتكون فيهم هكذا الجلده ميته، هنا البلايص. بالنسبه للبنات غتشوفوا هذا القلع ماشي ديال ما كنحطوش فوق الهيده. هذا الا كنت غادي ندير شي وصفه هكذا في رجليا كنديرو. ها البلايص البنات فين كياكلوا الدق، هنايا البنات القدم، ها البلايص.
يعني غادا تقوميو مزيان البنات. من بعد تقوميو وغادا تجلسوا واحد شويه، تخلوا واحد 10 دقائق، ولكن غادا تخدموا رجليكم مزيان البنات بحال هكا. الناس اللي ما عندهمش الوقت ما غاديش يقدروا يخلوه هكذا من ورا فاش يقوميو، غير نتوما من الديبار يعني ديروا غوماج مزيان بحال هكا هنايا بين اصابع هكا. من بعد ملي تبغوا تغسلوا رجليكم غسلوها بالمحكه، حكوها بهذاك المحكه ديك الحجره. حتى الرجل الاخرى غادا نخليه تقريبا واحد يعني 10 دقائق، وغادا ندوز نغسلو ونعاودو نتلاقاو ملي غادا نغسلو. يلا الناس حيدوا العكز ونوضوا نعسوا ولادكم، ونوضوا نتوما ديروا هاد الوصفات هادو. انا تا كنعس هكذا ولادي وكندير هكذا الوصفات. مهم غادا نغسل هاد الكوماج هذا ونعاودو نتلاقاو. يلا البنات، انتم البنات من بعد ما غسلت رجليا كيف ما كتشوفوا صراحه كيولوا رطيط بين وزوينين. غادا ناخذ شويه زيت العود بالنسبه للبنات كملاحظه. المهم بعد غادا ندير زيت العود عادي ديال الطياب، او تاني ما كانش عندكم زيت العود ديروا زيت روميه ودلكوا هكذا دهنوا بها رجليكم صافي. والصباح غسلوا هكذا رجليكم الا كنتو غاديين خارجين. صافي هادشي اللي كاين. هذه هي الوصفه البنات تاع اليوم. بالنسبه للبنات الا كنتو بغيتو ديروا الكوماج وتدوروا عليه السلوفان وتلبسوا التقاشر وتخلوه، غادي تكون النتيجه ولا اروع. غتكون النتيجه بطبيعه الحال زوينه بزاف. مهم البنات نتمنى هاد الوصفه هذه تنال اعجابكم، وإلا عجبتكم البنات ما تنساوش انكم توصلوني عدد كبير من اللايك وبارطاجيو هكذا الفيديو مع الاصدقاء هكذا باش تعملوا فائده. وإلا كان اي وصفه بغيتوني ننزلها لكم البنات خلوني في التعليق ان شاء الله، وغادا ننزلها لكم ان شاء الله. غادا نشارك معكم كيراتين طبيعي للشعر بالنسبه للناس العيد هذا ان شاء الله. غادا نشارك معكم واحد الكيراتين جربته ورائع وغادا نقول لكم ديالهم. صافي هادشي اللي كاين البنات. نتمنى فيديو اليوم ينال اعجابكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو وروتين جاي. نقول لكم باي باي